مرحبا. مرحبا، اهلا وسهلا. اكو حجز طاولة باسم اموري؟ اموري اموري، اي نعم، طاولة رقم 8 ذيك ست. شكرا. Hello. مرحبا. اكو حجز طاولة باسم اموري؟ اموري؟ اي ذيك رقم 8. شكرا. Hello. Hello. عفوا، اعتقد انت قاعدة بطاوله خطا، لان هذه الطاولة محجوزة باسم حبيبي. لا، انت الغلطانه، هاي الطاولة باسم حبيبي. بس ال waiter قال لي هذه الطاولة محجوزة باسم حبيبي. لا، وال waiter هم قال لي هاي محجوزة باسم حبيبي. انت حبيبك وين؟ انت حبيبك وين؟ هذا حبيبي. اموري هاي منو؟ حبيبتي. لعداني شنو؟ حبيبتي. اموري هاي منو؟ حبيبتي. لعداني شنو؟ حبيبتي. لعداني اروح. واني همين اروح. واني هم اروح. اقعد. حاس بيكم، هسه فهمكم. شو تفهمني؟ شو اقول لامي؟ شو اقول لخالتي؟ شو اقول لبنت خالتي؟ هو انا حبيت اشتم من ورا بنت خالتك. واني شو اقول لاصدقائي؟ شو اقول لصديقاتي؟ شو اقول لل best friend مالتي؟ هو انا حبيت ريهام من ورا ال best friend مالتك، تسوي له تاقات اكثر مني. لعد اني رايحة وحطلع من حياتك. خب قولي لي موت. وانا ما حطلع من حياتك. خب قولي لي موت. هسه فهمني، انت ليش جامعنا اثنيننا؟ انا احبكم اثنينكم واموت عليكم اثنينكم وما اقدر استغنى عنكم اثنينكم. يعني انت صار لك سنتين تكذب علي؟ مع الاسف عليك ريهام، انا احبك واموت عليك واحب اخلاقك واحب ادبك لحد الساعة 6 العصر، ورا 6 العصر حباشتي. يعني انا شفت مسائي لعد اقوم اروح. خب قولي لي موت. انت طلعت رجال شرقي. انا رجال شرقي وادب سز، الشرقي اللي تقولين عليه يموت على ريهام، والادب سز اللي بداخلي يعشقك. خلاص مبروك عليك، اتزوجها وعوفني. خب قولي لي موت. انت حر. ريهام انت فتاة احلام امي واشتي فتاة احلامي. واني؟ انت تجيب لنا عصير. ماكو عصير. خب قل لي موت. لا عاد اجيب لك شاي. انت شقد انسان مقرف، شلون تقدر تحب اثنين بنفس الوقت؟ ريهام انا احبك لان انت تغارين علي وتلحين هواي، يعني محسستني بقيمتي. واني؟ احبك لان ساحلتني ومطيحه حظي وما اسحب كرامة القاعة. واني؟ احبك لان تنورتك طويلة. واني؟ احبك لان تنورتك قصيرة. واني؟ احبك لان ما تنشرين صورك على الانستغرام. واني؟ اموت على ستورياتك. هسه لازم تختار وحده من عندنا. خب قولي لي موت. هسه فهمنا انت شو تريد بالضبط؟ انتم مو سامعين اكو نص تكه ونص كباب، انا اريد نص اشتي ونص ريهام. أنا ما أقدر أعيش وياك، أنت إنسان متقلب. والله صحيح. وأنا ما أقدر أعيش وياك لأن أنت إنسان متخلف. والله صحيح. أنا أدري بيك تحبني لأن ما عندي علاقات سابقة. والله صحيح. وأنا أدري بيك تحبني لأن عندي علاقات سابقة ومفتهمة الزلم. والله صحيح. أنت حتى عصير ما تستاهل. والله صحيح. وأنا بعد ما أريدك. وأنا هم بعد ما أريدك. اثنين ما أريدك. خب قولوا له موت. والله صحيح.